البنات اللي بغاو يشريو الذهب من المغرب، ردوا البال بزاف بزاف. صحايبات اللي هودوا vacances للمغرب، حلي ليا ودنك وتصنتي ليا مزيان اش غادي نقول. الجالية اللي كاينين في فرنسا واللي كيديو ولادهم للبلاد وكيبداو عليهم هاك بالك. اللي عندها شي وريقات ديرهم تحتها. شحال من وحده هودات مع راجلها للمغرب وحيد ليها الوريقات وخلاها. قبل ما تهودي يا الصحيبه، شدي ليا الوريقات ديالك وصوريهم في التليفون ولا ديري ليهم الفوتوكوبي وخليهم عندك، راه الوقت والزمان. ومني توصلي للمغرب، وريقاتك كنوصيك وصايه ديريهم تحتك. هو راه ما عنده ما يدير لك، واخا يحيد لك الاوراق راه تجي لهنا لفرنسا ولا لاوروبا en général. ولكن باش ما تمرمديش وما تمحنيش الصحيبه، انا كنوصيك حلي ليا ودنك وتصنتي ليا، صوري ليا الوريقات ديالك في التليفون، صيفطيهم لماماك ولا شي حد في العائله، لحقاش au cas où حتى التليفون يتسرق ليك، ولا ديري الفوتوكوبي وديما خليهم في داركم في المغرب. لحقاش شحال من وحده الصحيبه هودات البلاد وراجلها حيد لها الوريقات وخلاها تما. ولكن تخدمي مطوره وديري بالنصيحة اللي كنقول لك الصحيبه، غير باش ما تمحنيش انت وليداتك. مع بزاف منكم خلاو لي في التعاليق: غزلان رانا هوت المغرب، راجلي حيد ليا الوراق. وكاينه اللي قالت لك راجلي ها تيفوت اسبانيا، صافي الراجل كيتقلب، هزي واحد حطي واحد. على داك الشيء الصحيبه انا كنوصيك، بغيتي ديري بهاد النصيحة تبارك الله، ما بغيتيش الخبر في راسك. ايوا قولوا لي واش بصح حتى نتوما وقع لكم هذا المشكل هذا، الازواج ديالكم كيديوكم المغرب وكيحيدوا لكم الوراق؟ وانا مأكده بزاف منكم طرا ليهم هذا المشكل هذا. خاصكم تعرفوا ان كاين واحد النوع ديال الامهات ولا واحد النوع ديال الاباء اللي العام كامل وهو كيجمع لولادو، فيما دار شي بساله، فيما دار شي تحريميات، فيما دار شي حاجة خايبه، كيجمعوا يجمعوا يجمعوا يجمعوا، في الاخر ديال العام كيديوهم للبلاد وكيصرفوا فيهم داكشي كامل، كيبداو عليهم هاك بالك هاك بالك. سمعوا شنو قالت لي صاحبتي، la maîtresse ديال بنتها سولاتهم كل واحد فين غيمشي vacances، وسولاتهم على les détails ديال شنو كيدوز في ال vacances، وقالت لهم شنو هي الحاجة اللي كتوقع لكم في ملي كتكونوا نتوما hors France واللي ما والديكم ما كيديروهاش ملي كتكونوا في la France. وناض واحد الدري بقى كيضحك وهو يقول لها: العصا هنا ما كتضربنيش ماما، كتعطيني العقوبات، ولكن فاش كنمشي للمغرب à peine كندير شي حاجة كتقتلني بالعصا. Bien sûr automatiquement عيطوا ال municipal، عيطوا l'assistante sociale، convoquاو الام وناضت حاله. Donc ديروا بالكم، راه واخا تضربوهم راه ما غاديش ينساو، منين غادي يقلقلوهم هنايا شنو غيوقع؟ غيعاودوا لهم كل شيء. كاين اللي كيقول لك لا انا كنعاقبهم في الاول ديال ال vacances، ولكن tranche الاخرى صافي كندير معاهم مزيان وكينساو. حتى شي واحد ما كينسى. Donc ردوا بالكم بزاف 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 بزاف، والله يخلي لكم ولادكم يا ربي. راه كاين بزاف ديال الذهيبيه، ماشي كلهم ولكن بزاف ديال الذهيبيه كي تقولي ليه بشحال هاد الموديل هذا الغرام، كيقول لك مثلا 930 درهم. كت demander مثلا كتقول ليه بغيت هادي، كيقول لك فيها 20 غرام، كتشريها من عنده، كتخرجي عند ذهيبي واحد اخر يعبرها لك، كتلقاي فيها 18 فاصلة، كتلقيه في الاخر حاسب لك ب 1200 1300 درهم للغرام، يعني كذب عليك في الغرامات. وال reçu ما كيديرش فيه الغرامات. ماشي كاع الذهيبيه، كاينين ذهبية كيخافوا من الله وكيوكلوا ولادهم غير ماكله حلال، ولكن كاينين بزاف ديال الذهبية ما كيخافوش من الله وكي كيغشوا في الميزان. Donc البنات، ملي بغيت الذهيبي يعبر لك شي حاجه، يحط الميزان قدام عينيك وتشوفي عاد تشري، ما تجيش وتشري. ما فهمتش انا، كاين شي ذهبية كيبقاو يخبيو الميزان تحت، علاش كتخبيه مادام انت عارف راسك neutre وما عندكش مناش تخاف؟ حط الميزان قدامي وشوف داكشي اللي غنشري انا شحال فيه بالضبط، بالنقطة والفاصله، شحال من غرام. ودائما في ال reçu يدير لك ال cachet ويدير لك الغرامات. ماشي كلشي هكا، ولكن كاينين بزاف ديال الذهبية هكا ما كيخافوش من الله وكيدخلوا على ولادهم ماكله حرام.